استخدمت خيط مكرمية قطن، دي الألوان اللي أنا استخدمتها. طبعا تقدري تستخدمي الألوان اللي انتي تحبيها وتقدري تليقي أصلا كام لون على بعض. استخدمت معاهم إبرة رقم 4.5، تقدري تستخدمي 3 أو 3.5. هبدأ أول حاجة باللون الأورنج، وده هعمله القلب زي ما عندكم في الصورة كده بتاع الوردة. هبتدي وهعمل دايرة سحرية. نركز بقى مع بعض بتتعمل ازاي. طرف الخيط القصير على ايدي والطويل ألفه كده اكس على صوابعي، شكل الاكس على صوابعك من قدام، ولما تقلبي صوابعك هتلاقيها متوازية كده بالإبرة، وهروح جاية داخلة تحت الخيطة الأولانية وسحب الخيطة التانية. طيب انا كده عملت تقريبا الدايرة، هي بيبقى شكلها كده. طب هي هتفضل كده؟ اكيد لا. الخيطة الطويلة دي هلفها على ايدي عادي خالص كأني بعمل غرزة عادية، واروح جاية عاملة سلسلة. السلسلة دي اسمها غرزة تثبيت. نعملها تاني مع بعض. اذا لسه مبتدئة عادي جربي واشتغلي وبوظي وفكي ووقفي الفيديو واشتغلي معايا تاني لحد ما هتلاقيها خلاص جت في ايدك وبقت سهلة جدا معاكي. هو الموضوع كله ممارسة مش اكتر. خلاص كده احنا عملنا الدايرة السحرية. نعمل بقى غرزة التثبيت. ركزي على حركة صوابعك عشان الدايرة ما تضايقكيش وانتي شغالة. هعمل سلسلة وكمان سلسلة، وبنشتغل 11 عمود جوه الدايرة. بلف الخيط على الإبرة وبعدين بدخل جوه الدايرة، اسحب خيط. هيبقى عندي 3 لفات على الإبرة. اسحب خيط من لفتين وبعدين اسحب خيط من لفتين. نركز، هعتبر ده تاني عمود لان غرزة الارتفاع والسلسلتين اللي احنا عملناهم في الاول هعتبرهم عمود، وده تاني عمود، واللي انا بعمله ده تالت عمود. يعني مفروض توتال او الجمع بتاعهم في الاخر يكون عندي 12 عمود. بلف الخيط على الابرة، بدخل جوه الدايرة، اسحب خيط، يبقى عندي 3 لفات على الابرة، اسحب خيط من لفتين وبعدين اسحب خيط من لفتين، ونكمل بقى كده لحد ما اوصل يكون عندي 12 عمود. انا هنا خلاص اشتغلت 12 عمود. هبتدي بقى اشد الخيط القصير ده واقفل الوردة كويس. وفي اول عمود مع بعض عملناه اللي احنا اصلا كوناه من غرزة التثبيت ومن السلسلتين، هنيجي في السلسلة التالتة وادخل في الحلقة الخلفية واعمل غرزة منزلقة. اقفل القلب بتاع الوردة كويس جدا. وانا كده خلاص خلصت القلب بتاع الوردة. بالمقص بقى وافصل الخيط واطلع الخيط من غرزة المنزلقة. الخيط الزيادة ده كله هيتنضف في الاخر. باللون الابيض هبتدي اشتغل اوراق الوردة. ما ننساش ان انا عملت 12 عمود، فبالتالي هيكون عندي 12 ورقة للوردة. هختار اي غرزة عندي وابتدي ادخل الابرة كده بالشكل ده من ورا واسحب الخيط، وبعمل عقدة واحدة كده زي تثبيت للخيط.
وهسحب الخيط كده من الغرزة بتاعتي عادي، وهشتغل 3 سلسلة. ادي 1 2 3. في نفس المكان اللي انا اشتغلت فيه ال3 سلاسل دول هلف الخيط على الابرة، ادي مرة، الف الخيط على الابرة مرة كمان، وهشتغل عمود بلفتين. زي ما قلتلكوا بدخل في نفس المكان، بسحب خيط، بيبقى عندي 4 لفات على الابرة، بسحب خيط من لفتين، يبقى عندي 3 لفات على الابرة، اسحب خيط من لفتين، بيبقى عندي لفتين على الابرة، بروح جاية لفة الخيط مرة ومرة كمان، وعاملة عمود بلفتين تاني في نفس المكان، ادخل بالابرة في نفس المكان تاني واسحب خيط. هيبقى عندي 5 لفات على الابرة، اسحب خيط من لفتين، وبعدين اسحب خيط من لفتين، هيبقى عندي 3 لفات على الابرة، هسحب خيط من ال3 لفات مع بعض، وبعدين اعمل سلسلة كمان سلسلة، يعني سلسلتين، وكده يبقى تكون عندي اول ورقة للوردة. هكرر نفس الطريقة في كل الغرز، هلف الخيط على الابرة مرتين وادخل في الغرزة اللي بعدها، هسحب خيط، هيبقى عندي 4 لفات على الابرة، هسحب خيط من لفتين، وبعدين اسحب خيط من لفتين، هيبقى عندي باقي لفتين، هروح جاية لفة الخيط على الابرة مرتين، هدخل في نفس المكان، اسحب خيط، هيبقى عندي 5 لفات على الابرة، هسحب خيط من لفتين، وبعدين اسحب خيط من لفتين، هيتبقى عندي 3 لفات على الابرة، اكرر برضو لحد لازم يبقى عندي 3 عمود بلفتين. خلاص، الف الخيط على الابرة مرتين، ادخل في نفس المكان، اسحب خيط، هيبقى عندي 6 لفات على الابرة، اسحب خيط من لفتين، بعدين اسحب خيط من لفتين، هيتبقى عندي 4 لفات. اول ما اوصل ل4 لفات اسحب الخيط من ال4 كلهم، وبعدين اقفل بسلسلة، سلسلة كمان، يعني سلسلتين، وكده اتكونت عندي تاني ورقة للوردة. وبنفس الطريقة اكمل لفتين تحت الحلقتين، اسحب خيط من لفتين، بعدين اسحب خيط من لفتين، هيبقى عندي حلقتين على الابرة، الف الخيط مرتين وفي نفس المكان اسحب خيط مرتين، وبعدين اسحب خيط مرتين، هيبقى عندي 3 لفات على الابرة، اخر مرة عمود بلفتين، اسحب خيط من لفتين، وبعدين اسحب خيط من لفتين، اخر حاجة هيبقى عندي 4 لفات على الابرة، هسحب الخيط من ال4 مع بعض واقفل بسلسلتين. بس كده هكمل الغرز الباقية. المهم اتأكد ان انا بقى عندي 12 ورقة للوردة. هنعمل بقى اخر واحدة مع بعض، برضو هعملها بنفس الطريقة، الف الخيط مرتين على الابرة وادخل تحت الحلقتين، اسحب خيط، اسحب خيط من لفتين، وبعدين اسحب خيط من لفتين، الف الخيط على الابرة تاني مرتين وادخل تحت نفس الغرزة، اسحب خيط، اسحب خيط من لفتين، وبعدين اسحب خيط من لفتين،
هيبقى عندي 3 لفات على الابرة. اخر واحدة بنفس الطريقة اسحب خيط من لفتين وبعدين اسحب خيط من لفتين، هيبقى عندي 4 لفات هسحب الخيط منهم كلهم واقفل بسلسلتين. وزي ما قلتلكم لازم اتأكد ان عندي 12 ورقة للوردة. هدخل كده في المكان اللي انا بوريهولكوا ده وهدخل جواه واروح جاية عاملة غرزة منزلقة واشتغل سلسلة كده تثبيت للوردة بتاعتي. انا الوردة بتاعتي خلصت اهي وبقت زي القمر. نكمل بقى. هفصل الخيط، اطلع الخيط من غرزة المنزلقة ونبتدي نشتغل الجزء الاخير اللي هو الاطار بتاع الوحدة زي اللي في الصورة كده. هدخل بالابرة في اي فراغ بين ورق الوردة واسحب الخيط واعمل برضو زي ما عملت قبل كده عقدة كده بسيطة تثبيت للخيط. هسحب الخيط بتاعي واشتغل 4 سلسلة. ادي 1 2 3 4. وفي نفس المكان هعمل عمود بلفتين، لفتين على الابرة. ادخل في الفراغ بتاعي ده اسحب خيط، اسحب خيط من لفتين وبعدين اسحب خيط من لفتين وبعدين اسحب الخيط من لفتين الباقيين وهعمل عمود بلفتين كمان مرة. هلف الخيط على الابرة مرتين، ادخل في نفس المكان اسحب خيط بعدين اسحب خيط من لفتين واسحب خيط من لفتين واخر حاجة اسحب خيط من لفتين الباقيين واقفل بسلسلتين. ادي 1 ادي 2. وفي نفس المكان هعمل 3 عمود بلفتين زي ما عملت قبل كده. ده كده اول واحد. وده تاني عمود بلفتين. وده كده تالت واحد. اللي انا عملته ده الكيرف او الزوايا بتاعة الاطار بتبقى واخدة الشكل ده. هعمل سلسلة، سبت بقى المكان ده خالص وهدخل في الفراغ اللي بعده وهعمل 3 عمود بلفة في نفس المكان. ده كده الاولاني، بلف الخيط على الابرة وبدخل في نفس المكان بسحب خيط من لفتين اسحب خيط من لفتين وده كده العمود التاني وبعدين ده كده اخر عمود اهو واعمل سلسلة. اسيب بقى الفراغ ده وادخل في اللي بعده واعمل 3 عمود بلفة في نفس المكان. هلف الخيط على الابرة وادخل في نفس المكان اسحب خيط من لفتين وبعدين اسحب خيط من لفتين 3 مرات. هنعمل الركن او الكيرف بتاع الوحدة. هعمل سلسلة. الركن بقى بيبتدي او الكيرف بيبتدي ان انا اعمل برضو 3 عمود بلفتين في نفس المكان وبعدين افصل بينهم بسلسلتين وبعدين اعمل 3 عمود بلفتين تاني. نفس الطريقة اللي عملت بيها الركن او الكيرف الاولاني بعمل بيها الركن ده. ده كده خلاص خلصت الركن او الكيرف التاني في المربع. وبالطريقة دي اكرر الفراغ ده واللي بعده ببتدي اكرر واعمل فيهم 3 عمود بلفة. الاول اخدت سلسلة كده وابتدي اشتغل في كل فراغ 3 عمود بلفة. ادي كده العمود الاولاني
وده التاني اهو، وده التالت بس. وبين كل فراغ والتاني بعمل سلسلة. الفراغ اللي بعد منه اهو بدخل جواه واعمل برضو في نفس المكان 3 عمود بلف. ده الاول وده التاني وبعديها ده التالت. خلاص فصلت كده بمرتين فيهم 3 عمود بلفة، اعمل سلسلة واقرر اعمل الكيرف التالت في المربع. وبنفس الطريقة اللي عملت بيها الزاوية الاولى والتانية ببتدي اعمل زاوية المربع التالتة. بدخل في الفراغ وببتدي اعمل 3 عمود بلفتين في نفس المكان، افصل بينهم بسلسلتين وبعدين اعمل 3 عمود بلفة تاني في نفس المكان عشان يكون عندي الزاوية بتاعة المربع التالتة. وادي الزاوية التالتة اتعملت. ونكرر تاني زي ما عملنا قبل كده، هناخد سلسلة وبعدين في الفراغ اللي بعده بدخل وبعمل 3 عمود بلفة في نفس المكان. ادي العمود الاولاني وادي العمود التاني وادي العمود التالت، وبنفصل طبعا بسلسلة وندخل في الفراغ اللي بعده ونعمل برضو 3 عمود بلفة في نفس المكان. يعني بفصل بين كل زاوية والتانية في ال4 زوايا بتوع المربع بمرتين، بعمل فيهم 3 عمود بلفة في نفس المكان. هنعمل بقى الزاوية الرابعة من المربع. دي كده الاولى والتانية، وادي التالتة هنعملها مع بعض بنفس الطريقة. 3 عمود بلفتين في نفس المكان، افصلهم بسلسلتين وبعدين في نفس المكان اعمل 3 عمود بلفتين. كده دي الزاوية الرابعة اتعملت. هعمل سلسلة وفاضل الفراغ ده والفراغ ده، في كل واحد فيهم هعمل 3 عمود بلفة في نفس المكان. في الفراغ ده وهدخل بالإبرة وهعمل غرزة منزلقة وهرتفع كمان سلسلة تثبيت. كده انا خلصت مربع الجراني بتاعي. هفصل الخيط وهطلع الخيط من غرزة المنزلقة
هنا نضفت المربع اهو، ومش باين اي اثر للخيوط خالص، تحس ان الوش زي الظهر بالظبط.